Hello، السلام عليكم، صباح صباحو. معكم حمادة وانا امل، اكيد بتعرفوني. وهذا المعلم ادم، اصغر طفل يعني عنا. اليوم جينا لعند اهل الامل، لعند امها، ناخذها لعندنا على البيت، عازمينها. جايين لعندها من طيز الضو قبل الشحاده وبنتها. رح نسوي لكم اجواء اليوم، vlog نا اليوم. على الساعة 7 كنا واصلين عندها، سبحان الله. بتمنى منكم بس يا اخوان، قبل ما نفرجيكم، قبل كل شيء، انتم عم تشاهدوا هلا، like واشتراك بالقناة و subscribe، مدري شو اسمها، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. حلفكم بالله محمد رسول الله حطوا like. طلب بين مع كثر ماني قصيرة. يلي عم تشوفونا حطوا لنا like. هلا راح نفرجيكم الاجواء كثير حلوة والله العظيم. بلشنا من هون. هدول وردات امنا مشهورين، شهرناهم. هدول وردات حماتي يلي جابت له حياته. ليك ليك. فرجيني ديك ديك الوردة، البيض البيض هون، هدول اجمل شيء. يعملون الف. بقى بيربكم الاجواء الطبيعة وعند الصبح. هلا الفيديو عم تصور اليوم الجمعة، اذكروا الله. اذكروا الله يا جماعة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، كلياتنا نصلي على النبي. صلوا على النبي. كم like بيستاهل امان؟ يستاهل خير الله. يلا وين نروح هلا نسوي ال vlog؟ وين نمشي اليوم؟ تفضل فرجينا الشوارع عنا. تعال فرجيني الكنايات. كنايات؟ تعال. هات ادم عنا. لك بتكفي السما، السما هيك محلاها، هي الله والشجر. ليكو هلا شروق الشمس. شو هيك الشمس؟ الصبح. هلا الساعة 7:30، 8 الا. عم نصور هذا الفيديو الكنايات. خليك وراي انت. Hello. Hello. وادم حالف انه ما يخلينا لوحدنا ولا دقيقة. يلا مشوا معنا هلا، مشوا فرجيكم الارض اجواء. اوه شو دول؟ شو هذا امان؟ بط، هذا بط ولا شو؟ البط. بط يا اخوان، شوف محلاهم. يوم جايب بس جايب معك. إيه يا ريتني جبت الخبزة. والله مين عم يلعب غنى؟ هاي شو هاي؟ دجاج؟ دجاج. بط ودجاج ووز واللي بدكم اياه. ليك الاراضي، ليك الاجواء. شو زي الاولاد مين دول؟ بيت خالي عم يلعبوا غنماتي. تني هذا تني، امسك التليفون رايح لايدي. عرفي امسكي هيك. ايوه انا وراكي، بينيني واحكي. احكي. ايه. هاي منطقتنا وبيتنا. إيه بس انا ما فيني بينك مع بعض. هيك صبرات، فرجيني صبرات. ايوه احكي، شو بدنا نحكي هلا؟ نحكي شيء مهم. شو؟ شيء مهم، شو بدي اخبركم؟ صلوا على النبي، حطوا like. اهم شيء بتحبوا نصور لكم هيك شغلات vlog ات هيك بالمناطق اللي بنروح عليها مثلا؟ مين شو بتسموا هذا؟ صبر، صبار؟ صبر ولا صبار ولا شو؟ ايوه. ولوين وصل الفيديو هذا؟ لوين صح؟ طلع من لبنان. من لبنان طلع. لوين وصل؟ هدول الرمانات. اكتبوا لنا بال comment ات لوين وصل. معلم ادم شو وضعك؟ من اي دولة عم تشاهد هذا الفيديو؟ ومن اي منطقة كمان اذا بتحب تكتب، اذا فاضي يعني. هيك زيتون، صار الزيتون ما شاء الله ها عم يصير، بس كثير صغير. ليه؟ حبته ساته صغير كأنه هو. كم دقيقة صار الفيديو أمان؟ 3. 3 دقائق بس؟ بس. يلا يلا، مليتوا شيء؟ لا ما ملوا. يلا. حابب يمل من هالأجواء الحلوة؟ ليكي صورين الغيوم. وخصوصي أول ما وصلنا. Wow ليكي الغيوم. خصوصي أول ما وصلنا. مثل ما عملت فيديو. ايوه. دغري شتت الدنيا. شو رايك؟ ها؟ كرمكم شو رايكم؟ تخت. يلا. تعال نصور لكم البقرة هلا، تعال تعال. ماشي بالشغل؟ ايه اكيد. هذا بيت اخوه المتواضع الصغير. هذا بيت اخوي الصغير المتواضع. شو؟ انا راح اقرب لعنده، تعال. دخت انا، انت سبقتني كثير. يلا بس. يا عرب يا اجانب. صوت مقشيت مكان. جانري جانري. صوت مقشيت هذا بيت اخوه لامل. صار بيتنا هونيك. البقرة البقرة تعال. بيت اهلي صار هداك هو. تعال البقرة تعال. هداك هو. يبسط ايدي، الله اكبر. هاتي هاتي عمي. روح على البقرة تسترجي؟ لا والله. شو لا والله يا الله؟ والله ما بسترجي. يلا روحي لا تخافي. خاف والله ولا. روح على البكرة اكيد. يلا. حطيت التليفون بعيني. يا روح على البكرة. ما بسترجع. هاي البكرة يا اخوان. صلوا على النبي، صلوا على النبي، قولوا على البركة. هاي البكرة شو بتسموها؟ شنو هاي البكرة؟ شنو هاي؟ هذا كيفك يا بقرة؟ صباح الخير يا بقرة، قومي حاجك نوم، قومي. ما بتقوم؟ يا عم. هيك دبانة اكلها يا حرام. قومي. ما بتقوم؟ امسكي امسكي ادم، امسكي ادم. اترك الله يرضى. افتري افتري غاد، روح لغاد، انت روح لغاد، روح لغاد عند. ايه والله بخاف والله. روح لغاد لغاد. يا بكرة قومي قومي. اخوان كان عندنا بسوريا 7 بقرات وشي 150 راس غنم، اكثر كمان من 150 راس غنم. ايه قومي، ايه قومي حاجتك نوم. ايه حاجتك نوم. خلص قومي عاد حاجتك نوم. شو اسمك انت، حموره ولا بيوضه ولا شو اسمك؟ حمرا وبيضه وشو كمان؟ قولوا على البركة وصلوا على النبي. وهاي هون هلا فينا نقول لكم وصلنا. شوفوا المعزات. المعزة عندكم معزة؟ يا عمري دخيلو انا. السلام عليكم، صباح الخير. صباح الخير يا حلو. شو هالضيوف الجايين من طيف صغار. هاي هدول كم غنمة؟ غنمة وحدة؟ غنمة غنمة. ايه 3 غنمات وثلاث معزايات. ايه معدلينهم. صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي يا اخوان. اللهم صل وسلم. كيفك معلم حيدر؟ صوتك بيطلع بالفيديو على اليوتيوب، اسكتي. لا تبين. اسكتي. صلوا على النبي. ايوه. فرجين هدول كل عشبة بعشبة، تقول بتعرفي شو هاي؟ بتعرفي شو هاي؟ مين بيعرف شو هاي؟ مبين. هاي شو هاي؟ وهاي شو هاي؟ شو هاي؟ مع بعض يا حمادة. مين بيعرف هاي الجبال وين؟ لفرجيكم. وهاي الجبال يا اخوان اللي قريبة على بيت اهل الامل. شو شايفتك نسيت اسمه اهل الامل، ساعة لحتى تتذكر. تعال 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 نروح من هون، تعال نروح من هون. يلا تفضلوا. صور هالمنطقة كلها هيك، صورنا هنيك. تفضلوا. قولوا الله يا رجال. ليك الضيعة محلاها هاي هون، قربي zoom لهون. شو صار معي؟ مدري شو دعست. عن شو دعست؟ قربي zoom على الضيعة هيك وخلي تصويرك حلو. ايه تعال. بس خليني فرجيها. بتعرفوا هاي المنطقة وين؟ هاي المناطق يلا بترجع لي الحياة بس اجي على هاي البلاد انا. هلا صوريني هيك انا. هيك انا والطريق هذا كله مع الصبر. تفضل روح يا ابو شريك. بشرفكم حطوا like. حلفتكم بالله محمد رسول الله حطوا like. يا رب. ليك الغيوم، ليك الشمس وين صارت؟ صارت الساعة يمكن شي 9، نحن بلشنا تصوير. لا شي 9، لا لا 8:30. وهذا فلوقنا اليوم. هيك كان نهارنا، بلشنا هيك نهار. بلشنا نهارنا. هيك نهار حلو. جينا لعند بيت عمي مشان ناخذ مرت عمي واخت الامل لعنا على البيت، زيارة لعنا. ايه وهاي منطقتي وشفتوها واعطوني رايكم، وانا عن جد عن جد عن جد يعني بدون مزح بترجع لي الحياة بس اجي على بيت اهلها. بدي لكم انه ليكو لما اجيت انه انقطعت شحاطتي اول شيء، وثاني شيء انا بس اجي لهون بترجع الحياة لالي وبس. ايه روحي. ييه ومحملين القديان لهديك وجايين هربنا. خليها. حملت القديان انا هربت صرت. شو نوع عجان؟ نحن عندنا عجي واحد. رجعي لعندنا وتعالى هون. شو بعرفني؟ راحت شحاطتي خلص. لا هذا الطريق شو رايكم فيه؟ كان طريق اصلا احلى من هيك، بس ما بعرف ليش مخربينه. كنا انا واختي على طول نتمشى عليه. ايه هذا الطريق بيعرف اسرارنا كلها. الله يا الله يا امان. شي قلبي. هيك محل الغيوم. يا الله صل على النبي، صل على النبي. اللهم صل وسلم. اقسم بالله شيء بجنن. بتعرفوا من هذا الطريق الغيوم الغيوم فوقك. انتبه ما تشوك تحتك الشوك. انه بتعرفوا انه هذه الطريق اخذ كل اسرارنا. لا لو الحجار إلها لسان لكانت نطقت. ما تصورني يا خليك داري. يلا احملي احملي. هاي اخت الامان حاملة ادم. ايوه ايوه. ها. ويا الله ليك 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 ليك. شي عن جد عن جد ليك ليك ليك. حياة حلوة بس بدك حدا يعرف يعيشها. بس انتي احلى. الله. انا احلى. يلا انا ما دخلني اليوم بالولاد بنوب لا لا. لا عم صور فيديو. حمادة قلنا احملي. رجعت ليكي في ضيعة، في ضيعة، ليك الضيعة. جيبها. جبتها. فيك تجيبها. جيبها إذا فيك تجيبها. واو. عند حمادة وبس. أنا أهلي كيف بيحكوا؟ حمادة. حميدة. شو كمان هيك لشوف. قولي لي كلمة. وا حميدة. قولي لي كلمة بسرعة. يا الله ليك شو جبت؟ ايش عم تعمل؟ سيورة. ايش عم تعمل؟ ايش عم تعمل؟ ايش عتيكو؟ ايش عتاكل؟ أنا ما بحكي مثلهم لأهلها، ولا بحكي مثل أهل جوزي كمان، مش ما تفكروا. مختلط مختلط. وهون وصلنا لنهاية الفيديو. عيد عيد عيد. وهون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يعجبكم. يعجبكم الأجواء، واعطونا رأيكم إنه إذا بيعجبكم هيك شيء نرجع نصور لكم مرة ثانية إنه هيك شيء، يعني مو نفس المحل بس يعني. وخلص خلصنا هلا. bye bye.